اهلاوي زملكاوي ما فيش صوت دلوقتي يعلو على صوت مباراة الاهلي والزمالك في كاس السوبر الافريقي في المملكة العربية السعودية. المباراة اللي عليها زخم كبير جدا. هنشوف مع بعض التشكيلة الامثل لنادي الاهلي والتشكيلة الامثل لنادي الزمالك اللي المفروض الاتنين مديرين فنيين يبدأوا بيها المباراة علشان كل واحد يحاول ان هو ينجح في المباراة او يحقق لقب كاس السوبر الافريقي. المباراة مش عادية يا جماعة، يعني انت مش مباراة في الدوري ولا مباراة في الكاس ولا اي مباراة عادية، ولكن تصنف ان انت كذلك تقدر تقول عليها مباراة القرن. ليه؟ لانها ما بين الاهلي وما بين الزمالك ولكن على المستوى الافريقي. عامة تعالى سريعا كده نشوف التشكيل الامثل لنادي الزمالك وبعدين نشوف التشكيل الامثل بالنسبة لنادي الاهلي. مبدئيا التشكيل الامثل لنادي الزمالك: حراسة المرمى طبعا بلا اي شك محمد صبحي، عندك قلبي الدفاع حمزة المسلوسي وحسام عبد المجيد، عندك باك رايت عمر جابر، وعندك باك ليفت محمد حمدي، عندك خط الوسط هتلعب بلاعب ارتكاز مدافع نبيل دونجا، واثنين متحركين على المستوى الهجومي طبعا بلا شك ناصر ماهر وعبد الله السعيد. كذلك عندك بقى على المستوى الهجومي طبعا بلا اي شك في الجناح الايمن احمد سيد زيزو، مفيش اي حد طبعا بلا اي شك يعوض احمد سيد زيزو، فالمكان ده محجوز باسم احمد سيد زيزو. الناحيه الشمال ميشالاك وراس حربة صريح. بالنسبه لنادي الزمالك في مفاضله ما بين عمر فرج او الجزيري، شوف حضرتك تفضل مين واكتب لنا في الكومنتات. بالنسبه بقى لتشكيله النادي الاهلي، تعال نخش على تشكيله النادي الاهلي يا صديقي العزيز. التشكيله الامثل بالنسبه للنادي الاهلي طبعا في حراسه المرمى بلا اي شك محمد الشناوي، عندك اثنين قلبي دفاع مفيش غيرهم بعد رحيل محمد عبد المنعم، هيبقى ياسر ابراهيم ومعاه رامي ربيعه. عندك باك رايت عمر كمال، عندك باك ليفت يحيى عطيه الله. كذلك بقى عندك على مستوى خط الوسط وده من افضل وده من اقوى الخطوط بالنسبه للنادي الاهلي، عندك مروان عطيه وعندك اكرم توفيق وعندك بلا اي شك طبعا امام عاشور، ورقه قويه جدا بالنسبه للنادي الاهلي. وخط الهجوم طبعا محفوظ، عندك بيرستاو وعندك حسين الشحات وراس حربه صريح بلا اي شك ما فيش غيره وسام ابو علي. عامه نتمنى التوفيق للجميع يا صديقي العزيز. مباراه قويه زي ما بقول لك، مباراه خارج التوقعات، بتتكلم على اهلي وزمالك ايا كان مين فيهم الفتره دي افضل فنيا، ولكن تبقى مباراه الاهلي والزمالك خارج التوقعات ايا كان مين فيهم الافضل في الفتره الحاليه. عامه نتمنى التوفيق للجميع يا صديقي العزيز، ونتمنى ان احنا نشوف مباراه ممتعه تليق باسم الاهلي وتليق باسم نادي الزمالك على المستوى الافريقي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.